مرحبا رفقاتي، جبنا لكم اليوم الشيف ديك المزابل، وجايب شوية سمك سردين على اساس مشان ينظف اجريه، جايبهم نصهم ميتين. طبعا ديك المزابل جايب سمك سردين نصه فطسان ونصه عايش، وجايب حليب بقرة يتيمة مع رشة ملح الضفادع موكلي. بنحط غطا الطنجرة. هلا هون عنا تحضير وجبة غير شكل. طبعا هدول عصارات هضمية من فرس النهر المتجوز جديد. بنحط سمك السردين، بنصفيه من حليب البقرة، بنغسله بالمي، معلقة زبدة كلب، بندورة معفسة. طبعا اذا البندورة ما هي معفسة بنعفسها نحن. يا حرام يا ديك المزابل، كني على اونو اوتيلي مع شيف تاني وشيقوله قميصه. بنحط طبعا شي 25 راس توم بدون تقشير، هو وسخه، لانه نحن اكتر شي بهمنا بالطبخة يعني الوسخ، لانه نحن هيك متعودين. بنجيب طبعا دناب بصل بنربطهم عقد، معلقة دبس فليفلة الكليب، بنفضي عصارات الهضمية تبعيت فرس النهر، بنحط سمك السردين. يا سلام يا سلام، الريحة الزنخة والله بدها توصل لقريحة. بنغطيها طبعا، بنغطيها بقصعة خسيل، شيلها كبة. يا سلام علي الحلال، شي بقلب المعدة. يا عين عليك يا ديك المزابل، مع الرز مع شوكتين وانسى يا معلم. يا سلام يا عين عليك، احلى شي دوار الشعار اللي في نص راسك.